ضاع حذاء طفل في البحر، فكتب الطفل على الساحل: هذا البحر لص. وليس ببعيد منه كان رجل صياد وقد اصطاد الكثير من السمك، فكتب على البحر: إن هذا البحر سخي. وغرق شاب في البحر، فكتبت أمه الثكلى على الساحل: إن هذا البحر قاتل. رجل عجوز اصطاد لؤلؤة من البحر، فكتب على الساحل: إن هذا البحر كريم. ثم جاء الموج العالي فغسل كل ما كتب على الساحل. لا تهتم لكلام الآخرين، فكل شخص يرى الدنيا من وجهة مختلفة. امحوا الخطأ لتستمر الأخوة، ولا تمحوا الأخوة من أجل الخطأ. السلام عليكم.